مساء الخير، ازيكم؟ شباب، اخباركم؟ عاملين معاكم بنوم فيديو جديد كالعاده. اتمنى تكونوا كويسين ومبسوطين. النهارده هنتكلم مع بعض عن موضوع مهم لكل الكرييتورز ومهم لكل الناس اللي بتعمل محتوى على اليوتيوب، مهم لاي حد ممكن يكون بيفكر يعمل محتوى على اليوتيوب. في الاول خالص لما كنت بفكر اعمل كونتنت على اليوتيوب او محتوى على اليوتيوب كنت اتمنى ان انا الاقي فيديو زي كده علشان الاقي حد بيشاركني التكنيكس والحاجات اللي بيستخدمها عشان تخلي الفيديوهات بتاعته تكون شكلها بروفيشنال اكتر. الفيديو ده برضو اجابه لسؤال حد كان سالني بستخدم المزيكا او المزيكا اللي انا بستخدمها دايما في الفيديوهات بتاعتي، عايز يعرف المزيكا دي اسمها ايه واللينك بتاعها فين. انا الفيديو ده برضو ممكن يكون اجابه للسؤال ده، ولو ان انا مش هتكلم عن المزيكا بس، انا هتكلم عن المزيكا، هتكلم عن الصور اللي بستخدمها، هتكلم عن الفيديوهات اللي انا بستخدمها في الفيديو نفسه كنوع من انواع البلجنز، هتكلم برضو عن الترانزيشنز اللي انا بستخدمها في الفيديو بتاعي، هتكلم برضو عن الثيرد لورز والكول اوتس وحاجات وحبشتكنات كده بضيفها في الفيديو بتاعي عشان تخلي فيه روح في الفيديو وتخلي الفيديو برضو شكله بروفيشنال اكتر. كل ده هتكلم فيه معاكم، بس في الاول خالص يا ريت تدوس زر لايك علشان الالجوريثم يوتيوب ترجح الفيديو بتاع الناس اكتر ونساعد ناس اكتر وتساعدنا ان انا اقدر اوصل للناس اكتر. وبرده لو انت مش مشترك في القناه وانت من الناس الجديده، انا اهلا وسهلا بيك. يا ريت تعمل سبسكرايب في القناه بتاعتي وتفعل زر الجرس علشان تتاكد ان كل الفيديوهات بتاعتي بتجيلك. وبالمناسبه يا ريت تعمل لايك حتى لو انت عامل سبسكرايب، لان في ناس كتيره سبسكرايب في القناه وبتنزل فيديوهات مش بتوصل لهم اي نوتيفيكيشنز تقريبا. يعني مش هقول لكم يوتيوب ضدي، بس يعني ربنا يستر. هنبدا في الفيديو بس بعد الانترو. شفت الانترو اللي انا بنزلها دايما في الفيديوهات بتاعتي؟ انت ممكن تكون بتعمل فيديوهات على اليوتيوب وما معكش انترو، ودي مش مشكله لان اغلب الفيديوهات بتاعتي اللي في الاول خالص ما كانش فيها لا انترو ولا اوترو. وبالمناسبه الانترو دي اللي انت بتشوفها في بدايه الفيديو او بعد المقدمه اللي في الفيديو، والاوترو دي انت بتشوفها في نهايه الفيديو نفسها اللي بيكون موجود فيها اللوجو بتاع القناه وبيقول لك سبسكرايب وموجود فيها فيديوهات مرجحها لك الكرييتور بتاع القناه اللي بتلاقوها دايما في نهايه الفيديوهات بتاعتي. انا لو انت من الناس اللي انا مبسوط جدا بيهم انهم بيوصلوا لنهايه الفيديو بتاعي يعني. فلو انت عايز تعمل انترو زي كده او عايز ان يكون ليك انترو زي اللي انت شفتها دي وتكون انترو ليك انت بس وكاستم ميد ليك انت، فانا عايز اقول لك انت هتعرف في الفيديو ده موقع بتقدر تحمل من عليه اكتر من انترو موجوده، وتقدر تستخدم الانترو تعدل عليها بحيث انها تكون مناسبه للقناه بتاعتك وتكون كاستم ميد للقناه بتاعتك. خليك معايا لغايه اخر الفيديو عشان تعرف المعلومه دي. انا الاول عايز اتكلم معاكم عن حاجه اسمها الكوبي رايت او حقوق النشر او حقوق الملكيه. الحاجات اللي هي الكبيره دي، اي بلجن او اي صوره من اي حاجه انت بتنزلها مع النت تحطها على الفيديو بتاعك عشان تنشر الفيديو ده على يوتيوب او على فيسبوك او على تويتر او على انستجرام، دي بتبقى دايما خاضعه للكوبي رايت بوليسي، حق ملكيه. يعني الناس اللي عملت الصوره او صورت الصوره او عملت الصوت ده او الايفكت ده هي مالكه، فبالتالي في حاجه اسمها حقوق ملكيه ليهم. فبالتالي اي موقع من المواقع اللي انا هتكلم عنها دي لازم تتشيك البوليسي بتاعتهم في الكوبي رايت بتاع اي كونتنت انت هتحمله من عليهم. يعني هتكلم معاك عن موقع للصوت، فانت لو بتحمل الصوت ده تشيك البوليسي بتاعت التراك اللي انت هتحمله ده، هل هو فري نو كوبي رايت ولا لا، لازم تعمل حاجات معينه بروسيجرز معينه علشان ما تاخدش كوبي رايت سترايك او كوبي رايت كليم على يوتيوب او ما حدش يحذف لك الفيديو بتاعك من على فيسبوك او من ايا كان الويب سايت اللي انت بتنزله عليه، عشان ما تحصلكش مشاكل من الاخر يعني. او ممكن تكون في صوت بس ممنوع انك تستخدمه، لازم تدفع فلوس عشان تشتريه، فبرضه دي حاجات من ضمن البوليسيز اللي محطوطه في الكوبي رايت، فلازم تخلي بالك من كده. يعني قبل ما نبدا في اي حاجه انا هقول لك الموقع، ولو في كوبي رايت معينه او في بوليسي معينه هريفير ليها عشان انت بتداونلود تخلي بالك. نبدا مع بعض. اول حاجه انت ممكن تكون عايزها، احيانا في الفيديوهات بتاعتي ببقى محتاج ان انا اضيف صوره مفرغه الخلفيه، صوره من غير خلفيه خالص، بحيث ان تبقى الصوره اللي انا عايز اتكلم عنها بس. مثلا عايز اقول كريدت كارد او فيزا، فانا عايز صوره كارت او صوره كارت بنكي او صوره كريدت كارد او صوره فيزا مفرغه الخلفيه او بتاع، او اسيبها بس هي كده موجوده واكبر واصغر في حجمها واحطها في اي مكان. والموقع اللي انا بجري اروح اول حاجه كده ناحيته اول ما ابقى عايز احمل بي ان جي فايل، الموقع ده اسمه توب بي ان جي، وهتلاقوا كل اللينكات بتاعت المواقع دي موجوده تحت في الديسكربشن. بليز بعد اذنكم تتشيك الديسكربشن بعد ما تخلصوا الفيديو عشان تشوفوا المواقع اللي انا اتكلمت عنها كلها موجوده تحت في الديسكربشن. برده كام فيديو من الفيديوهات اللي انا عملتها بريكومندها ليكم، يعني هتلاقوها موجوده في نهايه الفيديو برده تحت في الديسكربشن برده، عشان كده ضروري تبص في الديسكربشن. نرجع مره ثانيه للتوب بي ان جي. ده موقع بتلاقي عليه اغلب الصور البي ان جي انت ممكن تتخيلها. يعني هو بصوا مش موقع واسع خالص يعني، بس انا ما فيش مره كنت محتاج صوره بي ان جي كتبت الاسم صح او كتبت اللي انا عايزه وما لقيتهاش يعني، بس فده موقع كويس انت ممكن تبدا تدور فيه لو انت عايز صوره بي ان جي. ندخل بعد كده في نوعيه الكونتنت او البلجنز اللي انت عايز تنزلها. الصوت او المزيكا اللي انا بستخدمها في الخلفيه بتاعت الفيديوهات. المزيكا عموما فائدتها انها بتدي روح للفيديو وبتخلي الفيديو
الفيديو انترتينمنت اكتر من ان هو يكون ممل كده، عشان ما تحسش بانك انت واحد دايما بيتكلم صوته هو بس. لا، المزيكا ووجود المزيكا في الخلفيه بتاعت الصوت نفسها بتحس في ديبث كده وانت مستمتع. يعني احس ان الكواليتي بتكون افضل لما بلاقي كونتنت كريتور عموما او فيديو في مزيكا في الخلفيه شغاله، بتبسط جدا. يعني في اكتر من موقع او اغلب المواقع هنتكلم عنها دلوقتي فيها مزيكا، بس انا هبدا معاكم بتو شانلز على اليوتيوب ممكن تتابعوهم او ممكن تعملوا سبسكرايب عادي، هم مش تشانلز تابعي اساسا، بس دي مواقع او دي شانلز انا كنت بخش انزل عليها مزيكا. وتقريبا المزيكا اللي انا بستخدمها دلوقتي موجوده في تشانل من الاثنين اللي هتكلم عنهم. اول تشانل اسمها اوديو لايبراري ميوزك فور كونتنت كريتور، ودي تقريبا قناه موجوده على اليوتيوب، عاملينها اصلا يوتيوب للكونتنت كريتورز اللي على اليوتيوب. انت متخيل؟ جمله حلوه والله. هتلاقي فيها اغلب المزيكا انت ممكن تتخيل انك انت ممكن تكون محتاجها اساسا، وهتلاقي فيها برضو ساوند افكتس على ما اعتقد. دور فيها وعيش براحتك، بس تشيك البوليسي بتاعتهم في الكوبي رايت. تقريبا البوليسي هنا موجوده بتقول انك انت لو هتنزل مزيكا معينه، المزيكا دي انت شغلتها على فيديو، بتنزل تحت في الديسكربشن بتلاقي في تكست معين بتاخده كوبي وبيست بترميه في الديسكربشن بتاع الفيديو بتاعك على اليوتيوب. فهدينا اول موقع بقول لك عليه اهو. لازم انت وبتنزل اي حاجه مع الموقع او من على الشانل دي تتشيك الكوبي رايت بتاعتهم او الكوبي رايت بوليسي بتاعتهم عشان ما تقعش في مشكله. الشانل رقم 2 موجود على اليوتيوب حاجه اسمها NCS او نو كوبي رايت ساوندز. دي قناه موجوده على اليوتيوب وليهم موقع اسمه NCS برضو، هسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن. دي قناه موجوده على اليوتيوب فيها اغلب المزيكا انت ممكن تتخيلها برضو، وفيها كوبي رايت برضو، فلازم تتشيك برضو الكوبي رايت بتاعه القناه دي اللي موجوده علشان ما تقعش في مشكله. برضو هي اشبه بالاوديو لايبراري شويه، بس هتلاقي فيها نوعيه مزيكا مختلفه شويه عن الاوديو لايبراري. هتلاقي فيها مزيكا بدايفرستي فيها اوسع، يعني فيها اختلاف اكتر. يعني الموقعين اللي فاضلين معانا هتكلم فيهم النهارده. الموقعين انا بحب اسميهم اول ان وان. اول موقع اسمه بيكساباي والموقع الثاني اسمه ميكسكيت. نبدا ببيكساباي. بيكساباي ده موقع هتلاقي فيه صور وهتلاقي فيه فيديوهات وهتلاقي فيه باك جراوندز ممكن تخليها الديسكتوب بتاعك او الموبايل بتاعك. يعني لو انت عايز خلفيه لموبايلك او خلفيه للكمبيوتر هتلاقيها، عايز عاديه تضيفها على الفيديو بتاعك هتلاقي موجود فيه صور هناك، وهتلاقي فيه ساوند افكتس وهتلاقي فيه شويه مزيكا حلوين هناك برضو ممكن تدور. وبرضو الموقع ده فيه كوبي رايت، فمعلش تشيك الكوبي رايت بتاعه الموقع ده انت بتنزل اي حاجه. على ما اعتقد ان بيكساباي ما فيهوش كوبي رايت اصلا، بيديك لايسنس معينه انك انت لو مش عامل اكونت على بيكساباي ده هتنزل الصور بجوده معينه. بس ما انا مش بنزل من على بيكساباي صوت او ساوند افكتس او مزيكا، لا بنزل من دايما صور. فالكوبي رايت اللي انا بشوفها في الصور انها فري دايما، بس برضو تشيك وتاكد، اذ ربما وقت ما انت بتشوف الفيديو يكون هم عملوا ابديت للبوليسيز بتاعتهم فانت ما بتقعش في مشكله بسبب الكلام بتاعي. انا بقول لك مره ثالثه، انت وبتعمل داونلود ايا كان الكونتنت من على اي موقع يعني منهم، يا ريت تشيك البوليسي بتاعتهم في الكوبي رايت. الموقع الاخير معانا ميكسكيت، وده الموقع اللي انا بفضله جدا جدا، وكنت اتمنى ان انا وقت ما بدات اعمل كونتنت على اليوتيوب اكون عارف الموقع ده وما اعرفش اي حاجه عن المواقع الثانيه اللي كنت بتكلم عنها دي. الموقع ميكسكيت حرفيا فيه كل حاجه، في انترو اوترو زي ما كنت بقول لك. هو ده الموقع اللي انت هتلاقي فيه الانترو والاوترو. لو انت عايز تضيف انترو مقدمه ليك في الفيديو، اوترو اللي هي خاتمه في اخر الفيديو، يعني هتلاقي في الميكسكيت او هتلاقي في الموقع ده انترو اوترو هيفيدوك جدا. هتلاقي برده موجود ساوند افكتس، تاثيرات صوتيه لو انت عايز تضيف تاثيرات صوتيه معينه هتلاقيها موجوده. هتلاقي برده موجود مزيكا لو انت حابب انك تضيف مزيكا، بس انا المزيكا اللي بستخدمها ما جبتهاش من على الموقع ده، جبتها من على الاوديو لايبراري NCS اللي هم التو شانلز اللي موجودين على اليوتيوب. ما نزلتش تاني، ما عملتش ابديت للتراك ليست بتاعتي او المزيكا اللي انا بستخدمها عموما على الفيديوهات بتاعتي. لا انا من وقت ما انا نزلت كام مزيكا بستخدمهم هم دايما يعني، فما عنديش وقت ان انا اعمل ابديت للموضوع ده. بس ده موقع موجود فيه مزيكا. موجود برده على الموقع فري فيديوز او فيديوهات مجانيه برده ممكن تضيفها على الفيديو بتاعك. بمعنى انا مثلا بقول لك الاونلاين شوبينج ده حاجه كويسه، وازاي تقدر تستخدم الكارت بتاعك في الشراء اونلاين. فانت ممكن بدل ما انا بتكلم دايما معاك طول الفيديو، فانت وقت ما انا بتكلم عن حته الشراء اونلاين اهو تلاقي فيديو ظاهر قدامك لحد ماسك كارت وبيكتب البيانات بتاعت الكارت على موقع او على الديسكتوب او على الكمبيوتر او على الويب سايت عموما. فانت بالتالي تبقى قعدت جذب انتباهك ليه مره ثانيه بانك انت بتشوف فيديو غير الفيديو بتاعي انا او غيري انا كشخص بيتكلم موجود قدامك وهو قاعد، لا بتشوف حاجه جديده وبتسمع الصوت بتاعي. فبالتالي دي بريجين يور اتنشن مره ثانيه، يعني بحاول ان انا استحوذ على انتباهك مره ثانيه في الفيديو عشان تفضل مكمل معايا في الفيديو لغايه الاخر. يعني دي حاجه كويسه تقدر انت ككونتنت كريتور تستخدمها مع الناس، ودي حاجه كويسه ليك انت كفيور برضو لانك انت مش هتزهق معايا من الفيديو ومن طول الفيديو. فهتلاقي في فيديوهات كتير موجوده بشكلها فري، انت بتسيرش عن الحاجه اللي انت عايز تدور عليها وبنسبه كبيره هتلاقيها موجوده على الموقع بتاع ميكسكيت. في برضو حاجه ثانيه بتلاقيها تمبلتس كتيره موجوده تخص بريمير، تخص دافينشي ريزولف، تخص فاينل كات برو. دي عباره عن تمبلتس فاضيه او تمبلتس مكتوب عليها كتابه معينه انت بتعدل على الكتابه دي، والتمبلتس دي بتبقى بتسيفها
على الجهاز بتاعك وبتنزل تفتحها على الابلكيشن اللي انت بتستخدمه. يعني انت لو بتستخدم ادوب بريمير هتدخل على التمبلتس بتاعه الادوب بريمير، اي فايل هتنزله من على الموقع هنا هيشتغل معاك على البريمير، وهو اديتابل او هو تقدر تعدل عليه على البريمير برضه عشان يناسب او يخدم على الكونتنت او يخدم على المحتوى اللي انت بتقدمه في الفيديو يعني. فده برضه موقع كويس عشان كده. ممكن تلاقي برضه حاجات تانية لور ثيرد، لو انت بتاخد بالك في بدايه الفيديو لما اقول لك مساء الخير ازيكم او عاملين ايه معاكم ربنا وفيديو كده، بتلاقي اسمي ظهر كونتنت كريتور تحته في اسفل الفيديو من تحت على الشمال. فدي بتكون حاجه اسمها لور ثيرد، دي برضه انا منزلها من على ميكس كيت وبستخدمها في الفيديو كنوع من انواع ان الفيديو يبان قدامكم ان هو بروفيشنال اكتر يعني. انا كده خلصت كل المواقع بتاعتي. مره ثانيه باكد انك انت تتشيك البوليسي بتاعتهم في الكوبي رايت لاي كونتنت انت بتنزله من على اي موقع من المواقع اللي انا اتكلمت عنها دي، علشان ما تحصلكش مشكله القناه بتاعتك وتتقفل. دي حاجه انا حابب انوه بيها. في نهايه الفيديو لو انت عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، تشارك الفيديو مع حد من اصحابك وتقول لنا رايك تحت في الكومنتات، وكل اسئلتك انا مستنيها تحت في الكومنتات عشان اجاوب عليها. لو انت جديد معانا في القناه يا ريت ما تنساش تعمل سبسكرايب وتشغل زر الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو جديد. وبرده يا ريت تشيك الفيديوهات التانيه اللي بتنزل واللي نزلت عشان هتلاقي فيديوهات كتير هتفيدك يعني، هتعرف معلومه اكتر يعني. وشوف الفيديوهات اللي في اخر الفيديو تظهر لك برده لو انت جديد. وانا مبسوط جدا انك انت تدوس سبسكرايب لان انا سمعت زر الجرس برده هو بيشتغل معاك يعني. Thank you for watching and see you next video. Bye.